Monsieur alaikum, vous êtes sur ma chaîne Soumi Cake. Aujourd'hui, je vais vous préparer des millefeuilles au chocolat. مرحبا بكم. بسم الله. هنايا بديت حطيت لا بات فeuilletée في ان بلاطو. حاجه الاولى لا بروميير استوس ديروا الماء في البلاطو تاعكم شويه ماشي حاجه. ابري تحطوا لا بات فeuilletée تفتحوها هكا وتنحيو لي بور كامل باش لا بات فeuilletée تتنفس شويه، تقدر تنفخ شويه قيس لا بات قيس باردون لو ميلفوي. ابري تحكموا ان بيك بات تبيكيو كامل فوتر بات باش ما تطلعش بزاف فيو كو لو ميلفوي ما نسحقوش يطلع بزاف، ما نسحقوش يتنفخ. Alors, soit un pic-pat qui m'a professionnel ou bien des fourchettes. ماشي مشكل. Une fourchette et c'est bon. Voilà. ما تخليو حتى بلاصة، لازم مليح تتبيكا. Voilà. كامل لي كوتي. مليح مليح. Très bien. Voilà. هكا دخلوها في لو فور. عندنا لا كريم au chocolat. حنديرو une crème pâtissière au chocolat. Alors, نسحقو 250 g de lait chaud. On a 60 g de sucre cristallisé, bien sûr. Un œuf, يوزن 50 g هكاك. 25 g de maïzena. 150 g de chocolat. Et une cuillère à café de margarine. نحطو l'œuf مع la moitié تاع le sucre. Voilà. L'autre دوك تشوفوا شاني حندير به. C'est la technique اللي نعرفوها كامل. Technique crème pâtissière. Alors, vous mélangez chouïa avec un fouet manuel, le sucre et l'œuf. Voilà. Hâte de côté. Je prends une casserole. نحطو الحليب avec le sucre اللي خليناه. ونحطو sur le feu حتى يغلي le mélange. Alors, نعاودو نولو les œufs, l'œuf pardon et le sucre. نحطو فوقو la maïzena ونزيدو نخلطو avec le fouet. غير بالعقل. Pas besoin d'un batteur, hein, juste un fouet, c'est bon. Très bien. لازم نخلطوها هكا بارد في بارد لا مايزينا دايما باش ما ديرناش لي غرومو وتخلطوها بيان باش تتفتح كامل. فوالا. ابري نزيدو الحليب وما نديروهش كامل على فوا كيما دوك تشوفوا باش ما يطيبلناش البيض. ولا مايزينا ما ديرش لي غرومو بيان سور. فوالا. غير شويه وتخلطوا كامل لو ميلونج. فوالا. ابري تكملوا لا كونتيتي هكذا ونحطو كامل في لا كاسرول اي سور فو دو. فوالا. تبقاو تخلطوه حتى تعقد لكم هكذا. اون فوا تعقد تزيدو لو شوكولا. انا هنايا جي بريفيري ندير باردون ان ميلونج انتر شوكولا او لي اي شوكولا نوار. نتوما ديروا واش حبيتو. فوالا. هنا لا بانسي سيل اللي جامي ننساوها. وين تكون وين يكون لو شوكولا قلت لكم ما تنساوش لا بانسي سيل. فوالا. تخلطوه حتى تجيكم اون كريم بريونت. دوكا نزيدو لا مارغارين اللي قلت لكم عليها باش تزيد تولي بريونت كتر. دوك تشوفوا لو ريزولتا. سي اون كريم تري بون بزاف بنينه. فوالا. ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي واش رايكم. شوفوا لا بريونس et la texture تاعها ما كاش لي غرومو ما كان والو. très net et lisse. voilà. دوكا هادي ديروها dans une assiette كيما رانا نشوفوا. فوالا. حطوها dans une assiette و ديروا فوقها لو بابي سيلوفان. حطوها او كونتاكت يعني لازم تلصقوا البابي دوك تشوفوا مع لا كريم هكذا باش ما يدخلهاش اللي هو ما دير لكمش هذيك لا كروت اي
تانيت باش ما يجوش لي بكتيري فيها. فوالا لازم تتغطى مليح لا كريم وتخلوها تبرد ا تمبيراتور امبيونت، ما تدخلوهاش الفريجيدير. هنا لا بات فويتي طابت، الوغ طيبوها هكا حتى تولي لكم بيان مارون. تحكموا ان غاباري واش حبيتو نتوما، حبيتو ريكتانغل، حبيتو كاري، حبيتو تريونغل، رون، واش حبيتو نتوما ديروا وتقسموا كامل باش يجوكم كامل قيس واحد. انا خيرت هادوما اللي نحطو فيهم لا باتيسري، نتوما واش راكم حابين. ان بابي ديروا به ان غاباري كيف كيف. فوالا تقسموهم كامل لا ميم ديمونسيون. تري بيان. فوالا ونكملو كامل دو لا ميم فاصون. فوالا هنا عندي لا كريم تاعي راهي بردت، درتها في لابوش، وهادوما اللي قلت لكم نحطو فيهم لا باتيسري ولا لو ميلفوي تاعنا اليوم. هنا حكمت لا دوي تري سامبل، ندوره ما فيها والو، دوي سامبل. و جو كومونس لو بوشاج. انا هنا جي بريفيري ندير 3 زيتاج، يعني لا بروميير لا دوزيام اي لا تروزيام. لا تروزيام الفوق اللي نديرو فيها لا ديكوراسيون، دوك تشوفوا كلش. دونك نتوما تحبوا ديروا بهاد لابوش، تحبوا ديروا باردون بهاد لا دوي، تحبوا ديروا دي روزاس، تحبوا واش راكم حابين، سي او شوا كل وحده ولو غو تاعها. هنايا تفننوا. فوالا هكذا. خليت لكم تشوفوا كامل لي زيتاب باش تفهموني اكزاكتومون واش درت. هاي والله كيما راكم تشوفوا. ونزيدو نحطو اكوش لي من الفوق. تري بيان. فوالا شوفوا كيفاش جات. فوالا اكزاكتومون سا. ابخي انايا درت دو سكر غلاس من الفوق، وحكمت اون دوي تكون شويه مسنه اللي هي اون دوي روزاس كانولي، ودرت هكايا خدمت. ديروا لو شوا اللي حبيتو. انا درت لا ديكوراسيون تاعي. هنايا درت دي تري باردون دي ميلفوي ريكتانغولير وحطينا لا كريم هكا. ما درتش دي روزاس، حبيت جي بريفيري تكون هكا، دوك تفهموا علاش، باسكو راني حندير ان موديل واحد اخر. حبيت ندير لكم دو موديل ديفيرون باش يكونوا عندكم لي زيدي، وانتم تقدروا بعدا من هادوما لي دو تزيدوا شكون حابين. فوالا لو بوشاج شوفوا كيفاش يكون، يد تطبع لا بوش ويد تعبس باش تخرج لا كريم. فوالا كيفاش راح يكون لو ميلفوي تاعي. سي ان ميلفوي ريفيزيتي. فوالا اي والله. ودوكا جي بري اون دوي سانت اونوري. ريغاردي لا ديكوراسيون اللي حبيت نديرها. شوفوا لو بوشاج كيفاش يكون. فوالا تري بيان. Et voilà, la recette est prête. بصحتكم. ان شاء الله تعجبكم la recette d'aujourd'hui وتجربوها وتقولوا لي vos retours. Et voilà, درت لكم une crème au chocolat. تحبوا ديروا une crème caramel, vanille, c'est tout ce que vous voulez. مرحبا بكم pour la prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.